رامي دي توازيم أني سكندير. أصدقائي الأعزاء طلاب الصف الثالث الثانوي، هنبدأ معكم أولى حلقات القناة عندنا بالدرس الأول في الوحدة الأولى في الفرنساوي. طبعا هنبسط لكم الدرس دلوقتي مع الميسيو كريم، وهتبقى حاجة إن شاء الله ممتعة بإذن الله. Mes chers élèves, bonsoir à tous, les élèves de troisième année secondaire. Nous allons faire quelques remarques de la leçon 1 de la première unité. أعزائي الطلبة الصف الثالث الثانوي، هنعمل بعض الملاحظات عن الوحدة الأولى للدرس الأولاني الصف الثالث الثانوي. في 3 أفعال مهمين جدا عندك في الوحدة الأولى: verbe jouer, verbe faire, verbe pratiquer. jouer الاثنين معنا. jouer à يلعب، jouer à يلعب. jouer à الآ تحول إلى أو وآلا، يبقى jouer تختار أو وآلا مع الألعاب المذكرة والألعاب المؤنثة. jouer أو jouer آلا. jouer دي بمعنى يعزف، jouer دي بمعنى يعزف. jouer دو ودي لا، تحول الدي إلى دو للمذكر ودي لا للمؤنث. يبقى فيرب جوي، جوي يلعب، وجوي دي يعزف على. جوي اللي بمعنى يلعب تحول الآ إلى أو وآلا، تختار الآلا لما يبقى اللعبة مؤنثة. جيجو ألا بيتونك، جيجو ألا بيتونك. اللعبة الوحيدة عندنا المؤنث هي بيتونك، بيتونك. جيني جوبا لو أنا عايز أنفي الجملة جيني جوبا لا تحول الأو أو الآلا إلى دي، تبقى كما هي. يبقى جوي أو وآلا لا تحول وتبقى كما هي في الإثبات وفي النفي. خد بالك فيرب جوي يلعب، يلعب لما يجي بعديه أو آلا، أو مع الألعاب المذكرة وآلا مع الألعاب المؤنثة. جيني جوبا أو فوتبول، جيجو آلا بيتونك. جيني جوبا أو جيجو أو باسكت بول أو فولي بول أو هاندبال أو تنس أو بينج بونج أو روغبي أو بادمنتون. جوي أو مع الألعاب المذكرة. جوي ياخذ اللعبة لما يبقى فيها أن بالون، أن بالون، أن بالون كرة كبيرة، إن بال كرة صغيرة، إن بول كرة حديدية، وأن فولا كرة تنس الريش. اللعبة اللي تحمل واحدة من الكور دولة بنستخدم فيها فيرب جوي أو وآلا. أما جوي دي بمعنى يعزف، تحول الدي زي ما قلنا الديو أو دي لا. ديو مع المذكر، جيجو دو بيانو ودو فيلو ودي لا جيتار ودو لا فلوت ودو لا ساكسفون. دو ودي لا حسب الآلة الموسيقية اللي بعد فيرب جوي. بيانو وفيلو الكمان آلة موسيقية مذكر ياخذ دو. جيتار وفلوت الناي وساكسفون الآلة الساكسفون تاخذ دي لا. سواء الفعل مثبت جيجو أو منفي جيني جو با. جيجو يعزف أو جيني جو با لا يعزف على. جو براتيك أنا أمارس. الفعل الثالث عندي فعل براتيكي بمعنى يمارس، ياخذ أداة المعرفة. يبقى خد بالك إن فعل جوي، جوي ياخذ أو وآلا مع الألعاب، وياخذ دو ودي لا مع الآلات الموسيقية. الفعل الثاني عندي براتيكي يمارس، زي أفعال الميول، فعل إيمي وأدوري وديتستي وبريفيري يفضل، بياخدوا أداة المعرفة في حالة الإثبات أو في حالة النفي. جو براتيك لا بوكس، جي ام ليكيتاسيون، جيني أدور با لي جودو، جو دو تيست لو كاراتيه. جملة مثبتة أو منفية، أداة المعرفة فقط مع فعل براتيكي وإيمي وأدوري وديتستي. أما الفعل الثالث عندنا هو فعل فير، وده فعل مهم جدا عندك في الوحدة. جو في أداة الدي تحول حسب ما بعدها إلى دو، ودو لا مع المؤنث، ودي إلا بستخوف مع المتحرك، ودي مع الجامع. جو في مؤنث بوكس يبقى تاخد دو لا. لاحظ كويس إن لو نفينا في يبقى جيني في با دي، تحول أداة التجزئة إلى دي مع فعل فير. لما تلاقي فعل فير أحول أداة التجزئة إلى دي. تو في دو بادمنتون، تو في دو
تمارس بادمنتو تنس ريشة. جو تيني في با. دو تحول أداة التجزئة سواء كانت دو لا في المؤنث أو دو في المذكر إلى دي أو دي أبوستروف. امتى ما تتحولش لما يبقى فيه فعلين في الجملة. نوزيمون فير. نوزيمون فير دو لا بوكس. تمام، اخترنا دي لا عشان الجملة مثبتة. طب لما اجي انفي نوني ايمو با فير هتتحول تبقى دي لا زي ما هي. طب ليه ما تحولتش؟ عشان انا نفيت فعل ايمي ما نفيتش فعل فير. نوني ايمو با فير دو لا بوكس، نفيت فعل ايمي ما حولش. nous allons faire du tennis. نحن سوف نمارس التنس. nous allons faire du tennis. طب nous n'allons pas faire de. طب ليه حولت؟ ما انت قلت لي هنا ما تحولش. لا تحول لان allons وفير فعل واحد بس في الجمله. allons faire ده زمن فتير ترش مستقبل قريب. اللي زائد المصدر. nous allons faire فعل واحد. سنمارس التنس. لن نمارس التنس نفيت فعل فير، لكن فوق هنا نفيت فعل ايمو بمعنى يحب. لكن الو فير سوف نمارس. نوني الو با فير دو تنس. جملة في ملحوظة مهمة جدا جدا. إذا كان بالجملة تناقض، إذا كان بالجملة يلغى الإدغام تبقى جي ني في با دو فوتبول. أداة التجزئة تبقى كما هي ولا تحول. مي je ne fais pas de football mais ولكن دي اللي دلت على التناقض. mais je fais du tennis. mais je fais du tennis. vous préférez faire du. هنا فعل faire préférez مختلف عن فعل faire. دول فعلين في الجملة، فعلين في الجملة اختلفنا ما تتحولش. لو عند النفي vous ne préférez pas نفس الكلام أداة التجزئة لا تحول. الخلاصة إن في 3 أفعال مهمين جدا عندك. فيرب جوي فير براتيكي. الأفعال ال3 دول مطلوب منك إنك تنتبه لحرف الجر بتاعك ليهم. الآ والدي وأداة المعرفة لو ولا وإل أبوستروف. دول الأفعال ال3 المهمين في الدرس الأول للوحدة الأولى. كمان معنا في الوحدة الأولى لكزيك وفوكابيولير très important مهمين جدا. لسؤال الإيميل دي كوا تي أ بيزوان بور. محتاج لإيه لكي تمارس؟ دي كوا تي أ بيزوان بور فير. دي كوا تي أ بيزوان بور فير. التركيبة نفسها أنت عشان تجاوب عليها لازم تستخدم جي بيزوان دي. جي بيزوان دي. on a besoin de. j'ai besoin de أو on a besoin de. محتاج ليه بور فير دو فوتبول. اقول انا بزوان دي محتاج ان بالون كره كبيره. محتاج دكواتي ابزوان بور فير دو تنس. محتاج ليه عشان تمارس التنس. انا بزوان دي ان بال. انا بزوان دي ان بال. انا بزوان دي ان راكيت اللي هو مضرب التنس. دكواتي ابزوان بور فير دو بادمنتون. de quoi tu as besoin pour faire du badminton. محتاج ليه عشان تمارس لعبة تنس ريشة. on a besoin de أو j'ai besoin de un vola اللي هي لعبة تنس ريشة، كرة تنس ريشة. de quoi tu as besoin pour faire de la pétanque لعبة الكرة الحديد. محتاج ليه عشان تمارس لعبة الكرة الحديد. on a besoin de une boule أحتاج إلى كرة حديدية. on a besoin d'une boule. de quoi tu as besoin pour faire de la natation. محتاج ليه عشان تمارس السباحة. de quoi tu as besoin pour faire de la natation. on a besoin de نحتاج إلى. on a besoin de في حاجة إلى. on a besoin de un maillot de bain زي السباحة. de quoi tu as besoin pour faire de l'équitation. l'équitation يعني الفرنسية. on a besoin d'un cheval محتاج لحصان عشان نمارس الفرنسية. يبقى ده محتاج ليه لكي تمارس. de quoi tu as besoin pour faire de la boxe. de quoi tu as besoin pour faire de la boxe. on a besoin إننا في حاجة إلى جونتات قفازات. on a besoin هنا هتتغير الدي وتبقى للجامع. on a besoin des gens احتاج إلى قفازات. de quoi tu as besoin pour faire de l'escalade. محتاج ليه عشان تمارس اسكالاد تسلق الجبال. on a besoin d'une corde.
On a besoin d'une corde اللي هو الحبل بتاع التسلق. De quoi tu as besoin pour faire du cyclisme, vélo, VTT, cyclisme سباق الدراجات، فيلو زي سباق العجل، VTT ركوب العجل في الأماكن الخطر. De quoi tu as besoin pour faire du cyclisme, du vélo, du VTT? On a besoin d'un vélo ou une bicyclette. De quoi tu as besoin pour faire? De quoi tu as besoin pour faire du ballet اللي هو الرقص الباليه. On a besoin d'une ballerine حذاء الرقص. chaussures de la danse تسويها. De quoi tu as besoin pour faire du judo? Pour faire du judo on a besoin d'un kimono بدلة الكاراتيه. أخيرا de quoi tu as besoin pour faire du surf أو du kit surf? On a besoin d'une blanche اللي هو لوح التزلج المائي. لازم دول اللي هم السبور الرياضه، ودول اسمهم ليكيبمون. ايكيبمون يعني المعده، ايكيبمون يعني الاداه اللي انت بتستخدمها عشان تمارس ان سبور رياضه ما. محتاج لسبور ومحتاج ليكيبمون الاداه.